وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير وعافية، وكيف حالك؟ الحمد لله أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أخي العزيز؟ اسمي محمد طيب، وما اسمك؟ اسمي أسد. وما اسم أبيك؟ اسم أبي محمد ناصر، وما اسم أبيك؟ اسمي أبي آس محمد. أين بيتك يا أخي؟ بيتي في المدينة كراتشي. وأين بيتك؟ بيتي في مدينة كراتشي. في أي منطقة تسكن؟ أسكن في منطقة خيرباد. في أي مدينة أنت يا أخي؟ أنا من مدينة كراتشي الواقعة في إقليم سن. ومن أين أنت؟ أنا من مدينة كراتشي الواقعة في إقليم سن. عفوا يا أخي، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب. وما مهنتك؟ أنا أيضا طالب في المدرسة الشرعية. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة نعمان بن ثابت. وفي أي مدرسة تدرس؟ أنا أدرس في مدرسة جامعة دار العلوم نعمان بن ثابت. ماذا تدرس في المدرسة؟ لما أتعلم اللغة العربية لأن أفهم القرآن والحديث ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.